عارف إن الرحمة في عالم القوة مش فضيلة؟ دي انتحار؟ إنك تسيب عدوك نص ميت أو مجروح ده أخطر مليون مرة من إنك تسيبه سليم، لأنك اديته دافع واحد بس يعيش عشانه: الانتقام منك. يا مساء الفل على أصحاب المزاج العالي والقهوة المظبوطة. منور القهوة يا صاحبي الجميل. شد كرسيك، اطلب قهوتك المظبوطة وركز معايا قوي عشان الليلة دي ما فيهاش هزار. طبعا انت عارفني، أنا صاحبك الجميل اللي بيحول كل كتاب لحكاية. والنهاردة معادنا مع القانون 15، القانون الدموي اللي بيقول اسحق عدوك تماما. يعني لو دخلت معركة لازم تنهيها بضربة قاضية. اوعى تقف في نص الطريق بدافع الشفقة، لأن الجمرة اللي بتسيبها مولعة كفيلة تحرق البيت كله وانت نايم. اسمع حكاية الحاج عزت وكمال. عزت اكتشف ان كمال بيسرقه ويزور عقود. عزت كان يقدر يودي كمال السجن ويفتحه، بس كمال قعد يبكي ويترجاه. قلب عزت الطيب غلبه وقرر يكتفي بطرده بس، وسابه يمشي بفلوسه وسمعته سليمة. لكن كمال ما سمحش واعتبر الطيبة دي ضعف. اختفى 2 سنين ورجع بشركة منافسة، وبدأ يحارب عزت بكل الطرق القذرة لحد ما خسر عزت كل ثروته. وفي النهاية كمال قال لعزت: كان المفروض تدفني وانا ضعيف يا حاج، لاني وانا قوي مش هرحمك. خد الزتونة دي. في الصراعات المصيرية مفيش مكان لعفى الله عما سلف. العدو المهزوم بيخزن حقد يكفي لتدمير العالم. لو قررت تضرب، اقضي عليه تماما ماديا ومعنويا عشان تضمن سلامك النفسي للأبد. أنا عارف إن الكلام ده قاسي، بس دي الحقيقة. احفظ الفيديو ده عشان تفتكر إن الضرب في الميت راحة ليك أنت، وابعته لصاحبك الطيب زيادة عن اللزوم وقول له: فوق بقى. اشرب آخر بق في قهوتك واستناني الحلقة الجاية في قانون الغياب. سلام يا صاحبي الجميل.